شلون نقدر نسوي هيك بقلاوه بالبيت؟ دهن البقرة حلو. اوه، شلون ريحه رهيبه. ورق عجينه بقلاوه جاهز. بنخلي قطعتين طبق. شكر راح نخليه هيك الجوز مكسر بهاي الطريقة. نرجع نخلي رشه فوق. نثبت بهاي الايد ونسوي هاي الحركة. بهذا بالعكس. راح نبدي نقطع. راح نخلي الدهن حر. هسه بعد ما خلينا الدهن راح نقطعها. هذا التغطية كملناه، راح ندخله على الفرن على درجة حرارة 180 لمدة 30 دقيقة الى ان يجهز الذهبي. هسه هاي النتيجة النهائية مال البقلاوة مالتنا. اصغر كوب، وعندنا هنا شيرة دافية مو حارة. شنو راح اول شيء نوزع دائما للاطراف. راح نتركها الى ان تبرد تماما. اوه، البقلاوة مالتنا صارت جاهزة، خلينا نذوقها. هذا ما كنا ننتظره. شيء علاوي، جرب هاي. ها صار علاوي، شلونك؟ رهيبة. في بعد؟ والله طيبة. شافك شلونها؟ عمي عالمية. في مال الله، في مال الله.